حتى شيكو نفسه لما قرر انه يعمل فيلم من غير هشام ماجد الفيلم ما نجحش. صح. حتى المسلسل اللي عمله السنه اللي فاتت مش كل الناس حبته ونجاحه كان محدود. صح. شوف انا هقول لك على حاجه، معظم الممثلين احنا كجمهور بنختلف عليهم، لا بس في ناس، لكن في ممثلين قليلين كده صعب قوي تلاقي حد ما بيحبهمش. يعني مثلا من الثلاثي احمد فهمي وهشام ماجد وشيكو هتلاقي ان احمد فهمي فيه انقسام كبير عليه من الجمهور، النص بيحبه والنص لا. بحترم فني فهميا، دايما يقول لك انا اتفه واحد، احنا اتفه شله. شيكو يمكن معلهوش خلاف قوي، لكن مش كل الناس بتضحك من طريقته واسلوبه في الكوميديا. لكن هشام ماجد ورغم انه مش الكوميديان المفضل بالنسبه لي، لكن في نفس الوقت ما اقدرش انكر ان هشام ماجد هو الانجح والاكثر جماهيريه فيهم. بتثبتني بحاول. وبتلف وحلزوني. وده طبعا عشان هو تلقائي ودمه خفيف وبيضحك، واصلا كاتب سيناريو ففاهم هو بيعمل ايه، واحد من اللي غيروا نوع الكوميديا في مصر، وكل الكلام اللي احنا حفظناه ده. لكن انا في الفيديو ده مش جاي ارص لك معلومات عن هشام ماجد واقول لك قد ايه هو بيضحك وناجح ومكسر الدنيا، انت كده كده عارف الكلام ده. لكن الحلقه دي عن نجاح الاخرين مع هشام ماجد، وليه كل ما حد يشارك هشام ماجد في عمل لازم ينور ويلمع والناس كلها تتكلم عنه. اكتر واحد كان مهتم بعربي هشام. شفت بقى؟ اكتر واحد وانا كان هنا ما اقصدش انها شبه متلازمه احمد السقا، وان كل ما ممثل يشاركه في فيلم على الاغلب الممثل ده بيعلي عليه ويظهر ويعلم مع الناس اكتر من بطل العمل نفسه، زي ما حصل في تيتو قدام خالد صالح، وفي المصلحه قدام احمد عز، وابراهيم الابيض قدام عمرو واكد ومحمود عبد العزيز. بعد كده فتيله عاوزها سبيرتو، بودرة سلفة وحبة شيلر من عند العطار. لا، اللي بيحصل مع هشام ماجد مختلف، ولو رجعت معظم اعماله هتلاقيه تقريبا في كل عمل لازم ممثل يظهر معاه ويكسر الدنيا، او بيكون سبب ان الجمهور يعرفه اكتر ويبدا يشارك في اعمال اكتر بعد كده، او على الاقل يعني يقول افيه واحد تفضل الناس فاكراه بيه ويعلم مع الناس، زي ما حصل مع نسرين امين كده، اللي هي اصلا ممثله شاطره ولذيذه جدا وبتمثل من 2008 تقريبا. بس انت غالبا مش هتفتكر لها دور او افيه غير الافيه بتاعها من فيلم لهشام ماجد. ما انت دافع بقى. احمد فهمي مثلا واحد من اجمد الكوميديانات في مصر، قبل ما يشتغل مع هشام ماجد في فيلم الحرب العالميه الثالثه كان مشارك في 15 مسلسل و11 فيلم. احنا مصدقين يا معلم. لكن ما نورش ولا الناس افتكرت افيهاته وادواره الا لما شارك هشام ماجد، وبقى شومه يعمل الاسيست وفتحي يجيب الجول. انت قادر، انت انا مش منبه عليك قبل كده ما تقعدش على البساط السحري بتاعي وكمان لابس الكرافته بتاعتي؟ انا سقعان يا اسطى هموت. ومن بعدها انطلق احمد فتحي، والسنين اللي بعدها بيعمل افلام ومسلسلات، وبيبقى واحد من اهم سنيده الابطال في السينما والتلفزيون اخر 10 سنين. طب انت تعرف ان اسماء جلال بتمثل من 2017؟ والله، وشاركت في اكتر من 20 مسلسل. المصيبه اللي احنا فيها دي لا هتشوف مني وش تاني خالص. لكن ما عدتش والناس عرفتها وبدات تشارك في افلام ومسلسلات وتظهر في برامج وسوشيال ميديا، وانتشرت انتشار البيستاشيو في الحلويات، غير لما عملت اشغال شقه مع هشام ماجد. وعندك مثلا مصطفى غريب، رغم ان احمد مكي هو اللي اداله مساحه وعرف الجمهور عليه في الكبير قوي الجزء السادس، وحرفيا قبلها ما كانش حد يعرف مين مصطفى غريب ولا رحمه احمد ولا حاتم صلاح، ومكي ساعتها اداهم المساحه اللي محدش يحلم بيها في مسلسل هو الاشهر في مصر، وعرفت الناس الثلاثي الجديد بما فيهم مصطفى غريب. لكن هشام ماجد يعتبر هو اللي اكتشفه وفرش له الفرشه اللي تخليه نجم والناس كلها تشاور عليه، وكالعاده هشام يباصي ومصطفى غريب يجيب الجول. 5 دقايق عادي، الناس بتخلف في 5 دقايق، انا 3 دقايق وعندي 4 عادي، ما فيهاش حاجه. بس انت عبقري وكلامك قليل. حريف هشام ماجد، وبيفكرني باسيستات محمد صلاح، راجل بيلعب لنفسه وبيلعب للي حواليه وبيفرش له كميه افيهات في المسلسل لدرجه تخليك مش عارف مين فيهم البطل. حتى شيكو نفسه لما قرر انه يعمل فيلم من غير هشام ماجد الفيلم ما نجحش. صح. حتى المسلسل اللي عمله السنه اللي فاتت مش كل الناس حبته ونجاحه كان محدود. صح. وكأن نجاحه مرتبط بوجود هشام ماجد. ده افهم حكايات. اللي انا عايز اقوله ان هشام ماجد نفسيته نظيفه وسالكه، واحسن ممثل يصيط اللي معاه ويفرش له ويقدمه ويخليه ينور وما يفرقش معاه مين ياخد اللقطه، من غير اي حسابات كتير ومن غير عقد الفنانين انه كده يظهر اكتر مني او يتنجم على حسابي وانا نجم العمل والكلام ده. وده ذكاء كبير من هشام ماجد، لانه فاهم انه في النهايه كل اللقطات مرتبطه بوجوده. يعني انتصار فتحت المسلسل هي اللي خلت الناس بقى تقعد. صحيح. انا بشوفها ان هو طول ما انت واللي حواليك جامدين في المشاهد، العمل نفسه ككل هيطلع جامد. وفي الاخر زي ما انت بتقول، لو انا اللي متصدر فهو اي حد بيعلى فيهم هو في الاخر هي بترد عندنا. انا بلعبها زي فرقه الكوره يا ابراهيم، فاهم؟ فرقه الكوره دول كلهم
عايزين يجيبوا جون. لو نكسب. معاك الكرة هتديها للاسهل صح، اللي قدام يسجل. الجون، صح. فاهم؟ انما فكره ان انا البطل الوحيد وانا اللي اقول كل حاجه وانا اللي ما اتضربش وانا اللي ما اتهزقش وانا اللي ما اتحركش وانا دي مش في مش في العرف ولا صح. في الشغلانه ولا في برافو اي عليك. حاجه. برافو عليك.